مزقته المخالب، الحصان الذي لعقت دمه كلبة السيدة، الحصان الذي أكلته الثعالب. تذكرون الحصان الذي كان يوما إنه وطني، وكنا نرى الماء يفل. أخيرا وصلنا إلى التل، فجاء الرعاة ينزون عشبا وغيما، أشاروا إلى صخرة حيث يشهق ناي وتصل خيل. قال أكبرهم: من هنا ذات يوم أقل جاء يمشي على الماء، وكنا نرى الماء يبتل. أخيرا وصلنا إلى التل، عرفنا خطاه، خلفه شكشكت زهرة كالتي تملأ السهل. لا تخف، تأخرت، ما كان يفصلني عنك غير هدير المدافع والقصف، وكنت أسير إلى النار وحدي، أشق غبار الشوارع بين نثار الزجاج وشوك المتاريس والعصف. تأخرت، كان الهواء صفيرا طويلا دخانا وبارود موت، وكان لمن لم يجف. تأخرت، غامت عيوني خليلا، كأني سمعت نداء جميلا، وأذكر بسملة وتلاوة قرآن، وصوتك يهتف بي: لا تخف. أعالي القرنفل، بيتها في أعالي القرنفل، قرب تلال الرياح. في المساء احتمينا به حذر المدفعية والطائرات، كان صوت الرصاص يلاحق كهوتنا ويهشم بعض الكلام، كان صوت الرصاص ونفخ المدافع يدنو من الورد خلف النوافذ، يدنو من الدفء والماء، وبعض الشظايا ترن على الدرج الخارجي وتسقط قرب الرخام. بيتها في أعالي القرنفل، ها نحن فيه، احتمينا به وابتعدنا إذا عن عيون الجنود. صخرة في أعالي الجبال، تعال كما كنت تأتي، تعال كما كنت تأتي، تعال بدون جدال، تعال لنبكي علينا بكاء النساء، فقد ضاع ما ضاع منا بدون دفاع الرجال. تعال لنبكي بصحة من قتلوك، ونذرف دمعا بدمع، ونقرع كأسا بكأس. تعال إلى صخرة في أعالي الجبال، فقد قصفوا حالتي يوم أمس. تعال كما كنت تأتي لترى ما الذي ينبغي أن تراه. بلادك تطفو على الدم في عين قاتلها دون رأس، وكنا نحمي رقاب الخيول. تركنا البلاد على شوكة الدم بين الحواجز والمشمش المتوحش والشجر المر والريح. تركنا النساء الجميلات يمسكن بالحب، يعبثن بالعمر خلف البواريد. تركنا السماء هناك على جبل كان قد خر من خشية الله.
تركنا خطى الأنبياء على الرمل والصخر، تركنا عيون حبيباتنا دامعات وراء الشبابيك، تركنا الغيوم معلقة بين أجنحة الطير فوق البيوت، تركنا البلاد على شوكة الدم، وكنا نحني رقاب الخيول ونزين بالخاز الأزرق المتخاصم أيدي السيوف ورأس القتيل. مثل فهد قتيل، مثل فهد قتيل يحط على صخرة الوجع المر هامتها، مثل فهد قتيل يخبط غابات عينيه مستسلما للدوي الأخير. ها هو الآن تسقط وردته فوق أكتاف أحبابه حين يحمله طائر الدم خلف النهار الضرير. كحبة قمح في منقار الطائر منذ أيام وأنا لا أنام إلا متكئا على سيفي. أحيانا تصفعني الريح أو يجرح وجه المطر حينما ينهمل كمخالب في فراق الصخور. أنا وحيد كسنبلة نبتت على جدار. أحبابي ذرفوا الخيل على العتبات وفروا، حتى تلك الصبية الشاطرة ذات العينين الخضراوين كعيون الخيل كسرت جناحي بيدها الثقيلة كيد أنثى الفهد، ثم لوحت لي بيد ملطخة كيد الطاغية. أنا وحيد كحبة قمح في منقار طائر. أنا وحيد كلما تحسست تاجي لألقيه بعيدا يضربني الحميم بجناحيه الناريين، فأشتاق كثيرا إلى المناجل وأيام الحصاد. أشتاق إلى أن أرى السماء وهي تتدلى كوردة فوق السهول، وأحن إلى ضحكات النساء وهن يصعدن الظلال عند الغروب مزوجات بالقش والنوار. منذ أيام لا أنام إلا متكئا على سيفي، أرى في منامي أني أهيم في كل واد، أقفز من صخرة إلى صخرة، أشرب الماء من الينابيع مع العصافير والجن. أرى في منامي أني أهيم في كل واد يتبعني الضباب والرمان والغراب الأخضر يشدو في إثري شدوى بلبل جريح. وحدة أتوقد كالفهد وحدي، وليلي طويل وجارح. زهرة النار عرشي وتاجي ظلام سحيق، وأغصان غيم تغطي الملامح. تعالي ارفعيني إلى كوكب غامض وانزعي نحلة النار من بين عيني، فقد جدلت عقرب الارتباك لساني وضاقت علي المطارح. شكرا. سعداء
سعدة جدا بالتعرف على هذا الصوت الشعري، والحقيقة انبهرت وقاعدة أشوف في علامات الإعجاب من خلال الإنصات الراقي للحاضرين واللي من بينهم شعراء، وقد اطمأن كثيرا لأني أعلمت أن هناك شعراء موجودين مع الجمهور. وطبعا